يا أهلا وسهلا. أنا واحد من الأصوات العربية التي تعشق فن الصوت. أستطيع أن أداعب أوتاره بالفطرة لأرسم بها طيفا من الألوان الصوتية المختلفة. هيا لنبحر سويا في عالم من الألوان الصوتية. حوصر المكان بالكامل في محاولة شرسة للانقضاض عليه في أي لحظة. ركض في كل الاتجاهات بحثا عن منفذ للخروج، لكن دون جدوى. وقد أجعل منه صوتا حماسيا تماما، كمن يدعوكم للمشاركة في مسابقة هي الأولى من نوعها في العالم العربي. أبناؤنا فلذات أكبادنا، آباؤنا وأمهاتنا، بلسم الجراح ونبض الحياة فينا. هم المأوى، هم الحياة، ينابيع فيض لأرواحنا الظمآ، لنحمي وجودهم ولنسعد بقربهم، ولنحمي جميعا دفء الحياة المنبعث من أعماق بيوتنا. حياتنا رهينة بمدى التزامنا.